السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم كامل في صحة جيدة. اليوم غادي نشارك معكم واحد الصابلي. شوفوا قد ما نقول فيه يعني ما غاديش نوفيه حقه. صابلي روعه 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 البنات. انا اللي عجبتني البنات يعني يجي هشيش au même temps، يعني هذيك la forme تاع الحبة تقعد كيما هي. هذه اللي تعجبني بزاف في هذا الصابلي، على هذه كنت نشاركه معكم وان شاء الله يعجبكم. وتاني كي يقطع لكم كمية ما شاء الله. هنا عندي 750 غرام تاع مارغرين. هنا استعملت صول، درت باكية وفوقها 2 ملاعق، باكية واثنين ملاعق، يعني 75، 750 غرام تاع مارغرين. ونزيدو 3 كيسان تاع 220 مليلتر، هادو كيسان تاع ام وليد، 3 كيسان تاع سكر ناعم. ونزيدو la vanille تاني البنات، ديروا 3 ملاعق يعني باش تجيكم منكهه وبنينه، ملاعق طبعا صغار تاع la vanille. ونزيدو هنا كاس الا يعني اصبعين، يعني كاس الا ربع تاع زيت، يعني نديروهم كاع في ضربه كما كنتم تشوفوا. وهنا غادي نضربهم حتى اللي يرجع الخليط كريمي كما كنتم تشوفوا. بعد اللي رجع لنا كيما هكا كريمي، هنا نزيدو 6 تاع صفار. هنا درت 6 تاع صفار و3 بيضات كاملين، 3 بيضات كاملين. ونزيد تاني البنات نضربهم حتى يتجانس الخليط تاعنا، لازم كل شيء يدخل في بعضه. المهم هنا بعد اللي ضربتهم نفرغهم هنايا في هذا القصعه باش يعني تساعدني في التروان، يعني لانه quantité راها كبيرة. وشوفوا البنات يعني بلا ما نحسب، شوفوا تقطع لكم واحد الكمية كبيرة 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 البنات. انا درت غير هذا يعني ونوحت فيه، يعني حسيت روحي خرجت لي بزاف بزاف بزاف. هنا زدت النشا دار لي كارثة. مايزينا هنا درت الكاس الاول، نزيد هنا الكاس الزاوج، ونزيدو الخماره تاع الحلوى. بالنسبة للخماره تاع الحلوى هنا عندي sachet ونصف، sachet ونصف. هذا مكان. ونلمو بالفارينه حتى اللي نتحصلوا على عجينه طرية. ما تخلوهاش البنات، يعني ما تقصحوش العجينة تاعكم باش الصابلي تاعكم يجي هشيش وما يجيكمش ناشف. المهم هنا نبدا نجمع فيها حتى اللي نتحصل على عجينه كما قلت لكم مليحة يعني طرية. وشوفوا هنا نتوما تتحكموا في الصابلي تاعكم كيما بغيتي ديريه ديريه. اللي بغيتي ديروا نصه ليمون، اللي بغيتي ديريه نصه شوكولاط، اللي بغيتي ديري نصه. هنا نتوما تحكموا البنات. اللي بغات يعني هنا في هذه المرحلة تقسم الاذواق ومن بعدها عادك تزيد يعني شوية فرينه، تدبروا ريسانكم. اللي بغات تزيد يعني تقلع ثاني quantité ودير لها شوية كاكاو، دبر راسها. المهم هنا انا هنا مهم انا يعني راني مركزه على العجينة. العجينة هذه سحريه روعه البنات روعه. استعملت هذه الفارينه البنات، هذه الفارينه تعجبني، غير هي راني نستعملها في كل شيء. في الخبز يجي ما شاء الله خفيف، les gâteaux، كل شيء كل شيء كل شيء راه يجي شباب بهذه الفارينه. جربوها. المهم هنا نغطي العجينة تاعي وما بين يعني نوجد صوالحي وكاع. المهم كما قلت لكم انا هنا غادي نديره يعني simple، صابلي simple. وغادي يعني تاني غادي ندير يعني اشكال، يعني كل وحده وكما قلت لكم كما تبغي. هنا ما بغيتش نشارك معكم يعني كل شيء كاع شا درت منه وكاع، كل وحده ويعني وتدبر راسها والصوالح اللي يكونوا عندها ديرهم. انا هنا بغيت نديره simple، وكاين اللي بغيت نديرهم شوكولاط يعني نزين بيهم. هذا مكان. مهم هنا شريت هذو الطوابع، بصح البنات غادي نوريكم المعاناة اللي عانيتها مع هذو الطوابع. هنا شوفوا البنات، هنا راني مسرعة في الفيديو غير باش ما يجيكمش طويل. المهم بغيت نوريكم هذو. شوفوا هذو البنات، يدوروا ربعة يدوروا 20 mille. بصح شوفوا يعني حقيقة في الأولى عجبوني لكن غلبوني. شوفوا من بعد انا عجبني الشكل وكاع، بصح من بعد هنايا مين قعدت ندير قعدت نطبع فيه، شوفوا عييت عياني هذا الطابع. بصح شوفوا خرج لي مع التالي روعه الشكل تاعه، يعني هذاك الصبر اللي صبرته ما راح ليش غير هاك. عجبني الشكل تاعه، surtout la forme تاع الحبة تقعد شابه، تاني هذوك الاشكال يقعدوا. شوفوا كيما ديري هذيك الحبة تاعك، كيما ديري ديك الورده تقعد. هنا شوفوا البنات يلصق، مهما ديري الفرينة ديري نشا يلصق. على هذيك لازم تقعدي تخبطي فيه، يعني تخبطي وتدوري تخبطي وتدوري عادك تخرج لك الحبة كيما كنتوا تشوفوا. دروك درت هذه. المهم انتي يعني كل وحده اللي يكون عندها الصبر في هذو الطوابع. على هذيك اللي عندها normal sablé عادي تطبع صابلي تاعها. المهم هي في البنه تاع la pâte، هذا مكان مهم البنه تاعهم. بصح شوفوا البنات الشكل كيفاش يجي روعه، انا عجبني الشكل تاعهم هبلني، و surtout من جات la forme تانيك شابه. يعني هذا الدنيا وما فيها في العيد، شوية تاع confiture والسلام عليكم. والله هذا انا هذا اللي نفضله كاع في الحلويات. كي انا كي الزوج تاعي نبغو صابلي بزاف، نبغوه simple، ما نبغوش بالشوكولاطو كاع، يعني هذاك البريستيج غير للحقوق. المهم شوفوا هنا درته يطيب على درجه حرارة 180، غير يحمر من تحت طفوا عليه، ما تشعلي عليه لا من فوق لا والو، ونخليه يبرد. شوفوا الشكل تاعه يقعد تانيك ما يتفتتش، يجيك روعه البنات ويجي هشيش. وتانيك البنات درت هذا الشكل، هذا الشكل تانيك هذا ثاني يبغي ساعة ساعة ترمديه، بصح ما يغلبش كيما الاخر. هذا تبغي غير ديري له الفرينة ساعة ساعة، وين ما تبغي تطبعي ديري له الفرينة وتدركي. كاين بزاف لهذا يعني غبنهم، شفت بزاف قالوا يعني غبنا في اللي شراوه وكاع، بصح لازم وين ما تبغي تطبعي ديري فرينه، هذا مكان. وشوفوا كيفاش خرج الشكل تاعهم روعه. شوفوا قطعت لي quantité كبيرة، هذوك غادي ندير بيهم ذوق تاع ال fraise، يعني غادي ندير choco بلا هادو، يعني هادو غير وحدين البنات، هادو غير اللي مطيبتهم دروك وغادي نصورهم معاكم. يعني قلت لكم قطعت لي quantité كبيرة بزاف، ما نجمش نحسبهم لكم. مهم ديري الاذواق اللي بغيتي والاشكال اللي بغيتي على نظر عينك. شوفوا كيفاش يجي محمر. المهم هنا التزيين يبقى عندكم كما قلت لكم اختياري. هنا عندي مربى تاع المشماش، شوية تاع الكوكاو، وشوية تاع ال confiture، وثاني عندي شوية تاع الكوكاو وهذاك الملون. المهم بعدا يعني كل وحده وكيفاش نزينها، يعني غير ال confiture ونبلع تقدروا غير كيما هكا تخلوها. شوفوا شكلها كي شباب، يعني بلا عليك داك الترماد اللي منو من يجي شباب، لكن انا نبغي التعب. المهم هنايا كما قلت لكم برمدوهم كما تبغوا. وهادو البنات درت لهم شوية طوفيه من الفوقه كما كنتم تشوفوا، يعني غير هادو اللي بغيت نشاركهم معكم، يعني ما شاركتش معكم كل شيء لخاطرش déjà يعني هذا ال gâteau déjà انا البنات درته يعني في يومين، يعني درت كامل الكاطو، درت التشارك، درت الجزيريات، يعني كل شيء درته على ضربه. لا غالب كنت مريضه، ظروف. المهم كل واحد وظروفه. شوفوا درت هذه طوفيه بنينه بنينه وتجي ثقيلة وما تسيلكش، يعني تقعد لك كيف الحبة. المهم ندير الحبات نديرهم كي شغل في الوسط. تبغوا هنا ديروها تجمد، ديروها تجمد، لكن انا ما درتهاش تجمد البنات، غير هكا ودرتها وما سالي الكراميل ما والو، وتغطيها يعني ديرها الشوكولات من الفوق، تجي روعه البنات. والتزيين تقدري يعني تخليها شوكولات كيما هكا، ولا ديري هذوك الحبيبات ولا اي حاجة، اي تزيين كيما قلت لكم. ما نجمش يعني كل وحده وتدبر راسها. شوفوا هنا الشوكولات زدت لها البنات الزيت، يعني اكدت غير على la pâte. ها هي درت لها هنا 2 ملاعق، هنا في واحد 300 غرام تاع الشوكولات، يعني زيدوا لها الزيت راه البرد وكاع شوية تجي طرية. بصح كون الحمان ما ديري لها والو، ما تزيدي لها حتى لا زيت لا والو، خاطرش كاع تذوب لك ما تبقالكش. المهم هنا نقلاصي هادو تانيك البنات اللي تبغي دير يعني ذوق ال fraise، اللي عندها super crème دير في الوسط super crème. انا درت يعني كاين اللي درتهم simple ما صورتهمش معاكم، لكن كاين اللي درت لهم super crème تاع ال fraise، ويعني رشيت قبل السكر glacé ومن بعد درت super crème في الوسط وخلاص، هذا مكان. يعني دوك ان شاء الله نهار العيد نصور معاكم كل شيء. المهم هذه هي البنات، هذا هو الصابلي تاعنا. وشوفوا ها هما الصابلي تاعنا كيفاش خرج مع التالي. وهذا ال simple شنو نقول لكم، راهي شهيتكم في الجنة البنات. ونخليكم الى فيديو قادم، سلام.